بكم مشاهدينا الكرام في عدد جديد من صريح جدا. موضوعنا نهار اليوم حيكون على الرومانسيه. راح نشوفوا المواطن الجزائري وش يعرف على الرومانسيه، واذا هو شخص رومانسي ولا لا. لا ما نطولش عليكم، تبعوا معنا الرومانسيه. كيفاش الروماني؟ واش حب يقول الروماني؟ تسمى les descendants تاع les Romains، les descendants تاع les Romains. ما كانش كاع الرومانسيه في الجزائر. والله ما على بالي، ما نعرفهاش. Jamais ما سمعت بها؟ ماشي ما سمعتش بها، على باليش انا. Les Romains تاع les esclaves à l'époque، les esclaves. قولي. والله العظيم ما نعرفها. رومانسيه ما سمعت بها؟ لا، عمري ما سمعت بها انا. وشنو هي قبل؟ ثقافة عبارة عن أحاسيس تعيشها. ديال الاسم هذا اللي راكم تحكوا عليه jamais سمعتوه، jamais. ايه انا دراري حتى العباد هذو كاع ما يعرفوش واش معناتها رومانسيه. شغل يحب غير روحه، شغل يحب يوري روحه، يحب غير هو seul، غير هو يبان. هي رومانسيه. هذه هي normalement وما على بالي. رومانسيه بنادم يكون يحب روحه ويحب غير هو اللي يبان. هذه هي. ما عنده حتى علاقه مع الرومانسيه. رومانسيه تقسي فيا يا اخو، تقسي فيا يا اخو. الرومانسية تخرج من الحنان، والشعب الجزائري كاع حنين. صراحه انت رومانسي؟ رومانسي oui، bien sûr. ما عندناش رومانسيه في الجزائر. رجل جزائري ماشي رومانسي؟ ماشي رومانسي. بالنوار، ب les invitations، هذه restaurant، هذا voyage، هذه كل واحد على الامكانيات تاعو. لا، ما كنتش نحبه، انا ما نحبوش الرومانسيه، انا نحب الرجله يكون راجل، هذاك هو الصح. يا بنتي واش نقول لك، راكي مخ. تكون بزاف مليح ما يفهموش بلي نتايا رومانسي، ça veut pas dire جايح. هل تقبلين بزوجا لك تاع les princes، راك شايف كيف؟ داخله في الرومانسيه. لا، ماشي غير في الرومانسيه، في كل شيء يا اخو. درك هذا على خلق ربي هذا. كاين غير الاوهام، الكذب، الخداع، هادو كاينين. ما كاش دوكا اللي الماده شغل je sais pas. رومانسيه. الرومانسيه ما كاش، non، ما كاين ni رومانسيه ni حب ni والو، غير اللي يخرط عليك. نحبك، I love you، ايش لي بيديش، كاع نقولهم لها كاع يا. هي رومانسيه. هذه هي الرومانسيه تاعي. الورد، الورد باينه. رومانسيه. Avec paquet de fleurs قدك هذاك اللي يدير 150 ونجري كاع وكل تسمى لازم نلحقوا لها في الوقت. هنا في الشارع؟ في الشارع، في التروطوار، من الجهه اللي مليح بالورد خونا. حتى تلحق ليها. حتى نلحق ليها ونمدوا لها بدون احراج. صح، ماشي في الرومانسيه. انا يكون معايا رومانسي ونحبك ونموت عليك وما يكونش معايا راجل il n'est pas fidèle وما يغير ما والو، واش ندير به؟ تتعشى بالشمع ومن بعد هذيك غير تلحق للدار دبزه، تسمى رومانسية تاع واحد نص ساعة à peu près، ومن بعد فوقها كاع تكذب. يكون مصلحته يكون رومانسي. في المصلحه بقى. Oui، فين فتح المصلحة تاع الرومانسية معاها، c'est tout. وانت رومانسيه؟ انا non du tout. الظروف اللي احنا عايشينها ما تسمحش بالواحد باش دوك غير نقعدوا ايه باش يكون رومانسي. Romantique لازم له d'abord الصراحة، الصدق، الإيمان aussi c'est très important، الحب. Voilà, je peux pas vous rajouter des choses. انت رومانسيه؟ أنا رومانسية، oui, mais قلت عليك خويا. Je suis très romantique. Je suis très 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 romantique و très attachée لهاد الكلمة. رومانسيه تاع الجزائر فالصو. l'Europe انا معاك، نقول لك الرومانسيه تحبها وتحبها، mais هنا في الجزائر ما كاش. انا بالنسبه لي ما كاش رومانسيه في الجزائر. حنا متغلظين ومتعصبين وما عندناش رومانسيه، منقوصين رومانسيه حنايا. الرومانسيه الرقه، الحنان، التفاهم، يعني واحد يكون حنين شويه. تعطي لها ورده، تعطي لها عفسه، je t'aime، comme ça passer. انا في الجزائر مستحيل نديرها. تعطيلهاش ورده هنا؟ مستحيل، نموت وما نديرهاش هنا في الجزائر. ما في انسان بيقدر بيعيش من غير رومانسيه، هيدا احساس بيعيش بالانسان. الرومانسيه هو ثقافه. كيفاه؟ الله يصفر وجهك ان شاء الله، porte-malheur. رومانسيه في الجزائر، ايه ça peut exister، ça حاب يقول كانت exister زمان، mais دوكا نقصت. جيب هذيك تاع وسمو، نبدا ال S قدا plus ال H. الحيوط. في الحيوط، في الجودرون. هي الرومانسيه. هذه هي. الله غالب، ما كاش كيفاش تعبر اخو، ما عندناش، راك تعرف. من هذا الانسان هذا كبير. Des fois الكلام حلو برك c'est ça suffit. عبا كي يكون الاحترام المتبادل، كي يكون كيما يقول لك الراجل يقول كلمه حلوه والمراه ثاني تقول كلمه حلوه، c'est ça. تشوف في الحيط هكذا تضحك تبتسم، راك فاهم؟ تبتسم على بالها بلي تعني كنت هنا البارح، راك شايف؟ كي يروح العرس يجيب باطا تاع الكاطو، يجيب لاحقه. هذا ناحب المراه تاعو تاع صح. داخله في الرومانسيه. داخله، داخله التقاليد تاع ولاد الجزائر داخله. Capable نغني منا، شغل عندي بزاف حكايات يا. سميتوني فيلم هندي هذا ولا فيلم تركي؟ شغل ما نقدرش نعطيهم لك كاع، شاي شغل اختصرت لك القوله هكذا. انا عندي يا خو يضحك على روحه خو، انا واحد يا خو هادو بلا مقيمة ما نقدرش نديرها كاع خويا العزيز. ماشي رومانسي؟ ماشي رومانسي خلاص خويا العزيز، رومانسي مع والديا. ما نحبهمش على كل حال. شكون هادو؟ عباد رومانسيين ما نحبهمش يا. انا ما تحبهمش. هكذاك من عند ربي ما نحبهمش يا. باش تقول لي انت الشمع وكذا، احنا ما درناش، احنا نديروا الشمع، وين نديروا؟ ما فتحش على الشمع. Jamais jamais كي يكون شي ورده ما تدخلش على الزوجة تاعك. لا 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 لا، jamais jamais، لا لا. قد بيكون قلبه حجر اكيد يا عم. كي تلقى انت الرومانسية شغل يكون يعني تبادل، بصح كي ما تلقاش on est obligé d'avoir le cœur froid. كاين اللي ما يعرفش كاع الحب واش معناتها، لا رومانسية لا rien du tout، وكاين اللي branché ça va. انت رومانسي؟ انا ولا ما نشوفش روحي رومانسي، نشوف روحي عصبي وتقولوا سريع في كثير من الاحيان. بصح واش نقول لك، ماذا بينا تدخلنا الرومانسية، الرومانسية تمشي شوية مع الثقافة يعني. منها الحنانه، منها le respect، ما باليش ما يكونش indifférent vers la femme اللي راهو معاها. كاين وكاين بزاف حوايج. بالورود، بصباح الخير، بمساء الخير، وبدرجه بدرجة. يجيب لها ورده، هي تلتها به بحاجة واحدة اخرى، في l'anniversaire ديالو تفكروا، في l'anniversaire ديالها يتفكرها. مازالوا هذيك رومانسية ويحبوا وتحبوا ويحبني، ما كاش. ما تستعرفش بها؟ ما نستعرفش بها خلاص كاع، والله ما سيبورتيها خلاص خويا لازم. رايك في هذاك اللي ما يستعرفش كاع بالرومانسيه هذه ويقول لك normalement ما كاش كاع منها؟ قد بيكون قلبه حجر اكيد يا عم. ربي نزل المشاعر هذيك والطيبه هذيك والاحساس هذاك من عنده سبحانه وحده، بلا غير وقت بلا غير. هي هي الرومانسية بالنسبة لي. الرومانسية ما تليقش بالجزائري، ما تليقش. Pourcentage صغير تاع les Algériens يامن بالرومانسيه، oui. انت تامني بالرومانسيه؟ Bien sûr نامن بها، parce que عايشين وكاين مراة وراجل لازم تكزيستي الرومانسية.